باش دير l'ISCAE عندك جوج ديال الطرق: يا ديرها directement après ال bac، ولا ديرها من بعد ما تقرا عامين من ورا الباك. وهذه اللي غادي ندويو عليها اليوم، concours des grandes écoles اللي كديروا l'ISCAE. شنو هو بعدا l'ISCAE؟ هو المعهد العالي للتجارة واداره المقاولات، وكيتعتبر هو احسن établissement اللي ممكن تقرا فيه ال domaine ديال l'économie في المغرب. donc من ورا ما كتقرا عامين من ورا الباك، تقدر تقرا في la fac، في l'EST، في l'ENCG، ولا في شي établissement privé، يمكن ليك انك تدفع l'ISCAE. يكفي انك يتوفر فيك واحد الشرط اللي هو كلشي تجيب النقطه، يعني بين هادوك ربعه ديال les semestres اللي غادي تقرا خاصك تجيب ال seuil ديال داك العام. وبالنسبة للعام اللي فات شحال كان ال seuil؟ كان بالنسبة l'ENCG هو 13 ونص، بالنسبة la faculté كان هو 13 ونص، وبالنسبة les établissements كاملين privés les reconnus par l'État كان هو 14، بالنسبة l'EST كان 17 الفوق. بالنسبة l'inscription في ال concours ديال l'ISCAE غالبا كتكون في شهر 7. كيطلبوا منكم تجيبوا كاع الوثائق اللي كيبرهنوا على النقاط ديالكم، les relevés de notes.